قد يعلو البنيان وتعمر أوطان، لكن أساس المعمورة أن نبني إنسان. ذاك هو العمران، أن تبذل ما أمكن دوما، أن تبني أملا وسلاما، أن تنشر حبا إلهاما. ذاك هو العمران، بقليل أو حتى بكثير، ما دامت نيتنا للخير الكل يساهم في التغيير. ذاك هو العمران، النعمة لا تبقى قد ترحل يوما، إلا بالشكر تزيد لنهنأ دوما. أنت المضمون لكونك والعنوان، أنت العمران. هذا واقع فصل في بيئة النزاعات وبيئة الحروب، وقالوا يعني من فقد التعليم كمن فقد قطعا من جسده. أنا الآن جالس هنا وأشعر أنه في أي لحظة قد يهد هذا المبنى، ما بالك بطلاب دائمين يداوموا على هذا. يعني ما ذنب هؤلاء الطلاب؟ ما ذنبهم في كل هذه النزاعات وفي كل هذه الحرب؟ ما ذنبهم سوى أنهم ذنب واحد، ولدي في هذه البيئة لا أكثر. في خيام في العراء تركوا الدار وساروا بالصغار الأبرياء، تركوا الدار وساروا بالصغار الأبرياء. إن علا في الأفق غيم وبكت عين السماء، مسهم يتم وفقر وأنيسهم البكاء، حرموا التعليم ظلما فانزوى ضوء سنا، وسقوا الأحزان صرفا. طبعا نحن شفنا واقع المدارس المدمرة وكيف أثر على التعليم وكيف بيئة التعليم هنا في الواقع، لكن في الجانب الآخر المدارس المدمرة هناك بديل لها، وهي مدارس المخيمات. للأسف واقع مدارس المخيمات أعتقد الصورة الآن ستشرح وتعطي تفاصيل أكثر من أي قول. خلينا نشوف واقع مدارس المخيمات. طبعا هذا نتيجة البرد فحم، الفحم هذا يستخدم للتدفئة. طبعا هذه الخيمة هي فصل دراسي، هذه الخيمة هي فصل دراسي يدرس فيها أطفال، ويدرس فيه عدد كبير جدا من الأطفال، والأكثر من ذلك البعض منهم لم يجد مساحة في هذا الفصل، ونتيجة البرد واهتراء الخيمة وتشقق الخيمة يستخدموا هذا الفحم للتدفئة في بعض الأحيان، وهذا هو واقع التعليم. في العراء تركوا الدار وساروا بالصغار الأبرياء، تركوا الدار وساروا بالصغار الأبرياء. إن علا في الأفق غيم وبكت عين السماء، مسهم يتم وفقر. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كسلان الصف ما سامع. السلام عليكم. ما شاء الله. حياك استاذ ان شاء الله، حياك استاذ. بس تستاذنك تقعد ان شاء الله. الله يكرمك ان شاء الله. درسنا الماضي كان عن افراد. اعطيني كلمه في حرف الباء. رحاب. احسنتي، ممتاز. كلمه في حرف الباء. عبير. ممتاز. يا طلاب بابا. بابا. احسنت، ممتاز. صفورة يلا. صفقة. يلا تفضلي شطورة. اقري لي اشكال حرف الباء.
باء بآخر الكلمة منفصل. باء بأول الكلمة. باء بوسط الكلمة. باء بآخر الكلمة منفصل. أحسنت ممتاز صفقولها. أحسنت يا صفقولها. يعني قد يعلو البنيان. أنا ما أخفيكم، يعني الواحد لما جاء دائما العادة أنه يتفاعل مع الطلاب ويحاول حتى يعمل نشاط وتفاعل، وهذه العادة في أكثر زياراتنا الإنسانية. لكن يعني والله لا أخفيكم أن الواحد لما دخل وشاف منظر الخيمة وفي منظر وأنا جالس، يعني في طالبة مسكت الخيمة وكانت عايزة تقوم تشقت الخيمة، وأكثر من ذلك جلكم الله منظر الأحذية الموجودة، وهذا فصل مكتظ، فلا تعرف يعني تحزن على الواقع ولا تحزن على وجوه هؤلاء الأطفال الأبرياء، ولا تحزن على حال الأستاذ الذي يحاول قدر الإمكان أن يقدم أقصى ما لديه في بيئة معدومة تماما من أدنى وسائل التعليم. ناهيك على أنه يعني بين هذا الألم ترى أنه أطفال في وجوههم أمل كبير، وترى فيهم وكأنه متقبلين هذا الواقع وراضين بهذا الواقع ويتفاعلوا مع هذا الواقع. والمحزن أنه ترى يعني حتى الإنسان اللي يجلس في بيئة مستقرة، وهذه رسالة لكل الطلاب، لما ترى هذا الواقع وتتذمر من حال مدرستك وتتذمر من حال النعم اللي أنت موجود فيها، تحمد الله سبحانه وتعالى على أمور قد أدناها لا يتوفر لمثل هؤلاء الأطفال. نحن في واقع، وهذا اللي كنت أفكر فيه في الداخل، أصبنا بتخمة النعمة والتعود على النعمة، وهذا قد يكون أسوأ مرض قد يصيب أي إنسان، أن يتعود على النعمة بصورة دائمة. هذه مدرسة نظامية، وهؤلاء طلاب يداوم عليها بصورة دائمة، وهذه رسالة حتى لكل إنسان في بيئة مستقرة يقصر في حق التعليم، يقصر في حق المدرسة، يتهاون على التعليم وعلى المدرسة. اعلم أن هناك من يتمنى أن يجد على أقل تقدير دفتر أو كتاب أو قلم أو مكان فقط يقيه من البرد الموجود أو من الحر الذي يصيب هؤلاء الأطفال. هذه واقع لمدرسة لم أكن في يوم من الأيام أتخيل أن أزور مدرسة وأجد هذا الواقع. وإن شاء الله يعني نستفيد من هذا الواقع، أولا في نحمد الله سبحانه وتعالى على مدارسنا وعلى النعم الموجودة وعلى الاستقرار الموجود. ثانيا يكون لدينا تفكير بصورة دائمة وارتباط بصورة دائمة بأن هناك أخوة لدينا الصغار، وهذه رسالة للصغار قبل الكبار، أن نساهم في العطاء لهم ومساعدتهم على أقل تقدير ليجدوا حق التعليم. بين خوف وعناء في خيام في العرى، بين خوف وعناء. أستاذ عبد السلام الله يديك العافية إن شاء الله. كاد المعلم أن يكون رسولا والله، ورسول بجهدك وبأجرك إن شاء الله وبصبرك اللي نجده هنا. وهذا البيت أنا وجدت معناه يعني أمامي هنا والله. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. رب العالمين جعلنا معلمين بنات المستقبل إن شاء الله. آمين إن شاء الله. هذه الخيمة هذا الفصل كم طالب يشيل؟ هذا حوالي فوق 30 أو 35 طالب، 32 طالب. 35 طالب. نعم. مختلط. وأنت تدرس كم مادة الآن؟ أنا أدرس كل المواد تقريبا، كل المواد ما عدا اللغة الإنجليزية. كل المواد؟ جميع المواد، لأن ما في عندنا اختصاصيين ومعلمين، يعني ما في إنه عدد كبير من المعلمين حتى يغطوا كل المواد. نعم. يعني صعوبات تواجه المعلم، صعوبات كبيرة يعني. إيش الصعوبات اللي يعني كم المسافة اللي تقطعها أنت؟ مقطع حوالي 25 كيلو. 25 كيلو جاي. نخرج من الصباح باكرا، يعني قبل الشمس نطلع لبين ما نوصل، وبالبرد تعرف انت شنو الاجواء عندنا. ما نوصل اللي يكون وضعنا مطر برد، خصوصا بالشتوية. نخرج مسافة طويلة يعني أكثر من 3/4 ساعة للساعة حتى نوصل مدرستنا. نعم.
والآن أنت تستخدم يعني شايف، يعني أنا شايف منظر السبورة، وأنا كنت أصور من الخارج لقيت البنات حتى يعني طلوا علي من الخارج في هذه الخيمة وهذا الواقع. هذا يجسد واقع خيام كثيرة جدا. نعم. نعم. يعني الخيم الحمد لله احنا نشكر ربنا انه موجوده، حتى خيام يعني يا سلام. درس فيها الاولاد، اغلبيه الاولاد تسربوا، ما في يعني صفوف تكفي، وما في يعني خدمات، ويجوا برد، الاهل ما تبعثهم على البرد وعلى المطر وعلى الطين، وهذا الواقع يعني قلت لك. الله المستعان. الله المستعان على هذا الواقع يا أخي. وأنت يشهد الله رسالتك رسالة عظيمة، رسالة عظيمة، وهذه معاني النبوة. أسأل الله يكتبنا الأجر إن شاء الله. اللهم آمين. معاني النبوة متجسدة فيك أستاذنا. الإنسان اللي يعني في هذا الواقع وهذه البيئة، الكثير منهم قد اتجه إلى مجالات أخرى عشان يسترزق، وأنت ما زلت مصر أنك تعلم هؤلاء الطلاب. شفت؟ ويمكن العبارة اللي أنت كاتبها العلم نور والجهل ظلام، بأمثالك يكون العلم نور. آمين. احنا نحتاج يعني واحد يبذل الجهد حتى يربي الجيل يعني إذا ما تعلم كارثة بالبلد. العلم أهم شيء، العلم تنهض الحضارات وترتقي الأمم. إذا ما علمنا، خصوصا بواقع الحرب، انقطع الطلاب عمره 10 و12 سنة ما درس ولا صف، ويعني حتى قراءة ما يعرف يقرأ. شلون تصير بالبلد؟ فوق الحرب بيجي جهل، مصيبة يصير عليها. في كثير طلاب يجيك بدك تعيد لهم من الأول، حتى يجيك طالب يعني جزء يجيك مداومين احنا شهر وشهرين وثلاث ومعطين قسم من الأحرف، يجيك طالب جديد ما يعرف شيء، بدك تضطر تعيد له تعطيه لحاله. يعني هذه خصوصا انك مرات يجمع الصفوف صفين وثلاث سوا، يعني من قلة الصفوف وقلة الخيام يعني نلاقي صعوبة كثير بهذه الناحية. يجيك شهرين وثلاث وأربعة ويجيك طالب جديد ما يعرف، أو حتى يسجل جديد بالمدرسة. وفي طلاب تنزح يكون تعبان عليها وبتعلم وترجع على غير منطقة، لبين ما هي أمور هيكون راح عليها كثير دروس وراح عليها كثير معلومات. نعم إن شاء الله. طيب لو طلبنا منك يعني أمنية تتمناها أنت كأستاذ، إيش تتمنى؟ أتمنى إن شاء الله لو الناس الأمم الثانية اللي تدعي الحضارة تشوف واقعنا وتساعدنا قولا وفعلا، إن ننهض بهالأمة وننهض بهالجيل. هذول الأولاد حرام ينقطعون من التعليم. كثير طلاب راحوا يشتغلوا بالحراقات، يشتغلوا بأي شيء وعمرهم صغير، حرام إنه يضلوا هيك. يحتاج دعم، إنه يكثر التعليم، تكثير المدارس، اهتمام بالمدارس، بناء أبنية للمدارس. هذا الأكثر شيء أتمناه. إن شاء الله. إن شاء الله تستبشر خير إن شاء الله، وإن شاء الله تصل رسالة أستاذ عبد السلام، لأنه الكثير يتوقع أن واقع المخيمات هو واقع غذاء فقط، ومدهم بالغذاء ومدهم بالخيام، لكن الحوجة الأهم وموطن الحوجة الحقيقية هو مدهم بحرف التعليم، وزراعة حرف هي زراعة طفل وزراعة مستقبل. لذلك إن شاء الله رسالتك توصل، وإن شاء الله تستبشر خير أستاذنا بإذنه تعالى إن شاء الله. ومشكور، وبأمثالك والله ترقى الأمم وترقى المجتمعات وتبنى الأوطان، والله بأمثالك وبأمثال أشخاص لهم ضمير مثل ضميرك. وهذه من كل شخص وكل إنسان عربي وكل إنسان يستشعر معنى الإنسانية. طيب أنا نيابة عنه أقدم لك قبلة على رأسك على عطائك وعلى قيمة النبوة الموجودة فيك أستاذ عبد السلام. بارك الله فيك. كيف حالك؟ الحمد لله. إن شاء الله طيبة؟ الحمد لله. الله، شو اسمك؟ نور. نور؟ عاشت الأسامي يا نور، وجهك كله نور ما شاء الله. الله يحفظك. تعالي أنت، تعالي. وجد. كيف مدارسكم هنا؟ الوضع يعني ما كويس. نجي صفوف، منا صفوف، لازمنا صفوف، لازمنا مقاعد، كتب ما سلمونا كتب صف خامس. طيب والآن كيف وضع مدارسكم؟ يعني بس الأول والثاني والثالث، نحن الصف الخامس ما لنا شعبي. ما لكم شعبي؟ لا، بيعنا غرفة بس هيك حتى مي، وضع مو طبيعي. أنت انقطعتي عن الدراسة؟ إيه لا، ما درس أول مرة ودرس ثاني، وأول مرة بنقطع عن الدراسة، يعني ما كنت أدرس خالص. ما كنت تدرسي خالص؟ لا خالص ما كنت أدرس. ما درست ولا مدرسة، درست مدرسة شهر واحد وكنا راحلين ورحلنا وما ظلينا. ما طولت ها؟ لا. نعم. بعدين انقطعتي كم سنة؟ ما بعرف، صار لي ما درست خالص، عم بعلق بس هالسنة شهر واحد وبس. عندي كان عمري 7 سنين 8 سنين. طيب ايش عايزة تكوني ان شاء الله لما تكبري؟ أنسة. أنسة؟ ان شاء الله. أنسة طبعا عايزة تكون مدرسة ان شاء الله. أنسة ليش عايزة تكوني أنسة؟
مشان مثل ما الحين الأساس والأساس يعلمونا مشان بكرة أعلم الجيل الجاي. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام. ايش عايزه تكوني؟ آنسة معناها عايزه اكون مدرسه. هنا في واقع المخيمات آنسة معناها مدرسه، لانهم شاعرين بفقد التعليم، وبالتالي ما عايزين اخوانهم الاصغر منهم والجيل الجاي يفقد التعليم. هذه رساله لجيل يستحق ان يتعلم، وهذا شعور لجيل يستحق ان يتعلم، الجيل اللي شايل هم الجيل الجاي وهو فقد حق التعليم، فهم يستحقوا يتعلموا. وجيل بهذا الطموح وبهذه النفس ان شاء الله قادر يغير كل شيء ان شاء الله باذن الله إن شاء الله. قد يعلو البنيان وتعمر أوطان، لكن أساس المعمورة أن نبني إنسان. ذاك هو العمران، أن تبذل ما أمكن دوما، أن تبني أملا وسلاما، أن تنشر حبا إلهاما. ذاك هو العمران، بقليل أو حتى بكثير، ما دامت نيتنا للخير الكل يساهم في التغيير. ذاك هو العمران، النعمة لا تبقى قد ترحل يوما، إلا بالشكر تزيد لنهنأ دوما. أنت المضمون لكونك والعنوان، أنت العمران. يمكن هذه الحلقة نقلت واقع الألم والحزن في واقع التعليم، لكن الآن نشوف واقع الأمل وواقع الفرحة وفرحة الأطفال باستقبال هذا الكرفان الذي يمثل حياة كاملة لهم بإذنه تعالى. وشكرا مقدرا لقطر الخيرية على هذا الأثر الكبير وعلى هذا الخير الممتد بإذنه تعالى. أساس المعمورة أن نبني إنسان. ذاك هو العمران، أن تبذل ما أمكن دوما، أن تبني أملا وسلاما، أن تنشر حبا إلهاما. ذاك هو العمران، بقليل أو حتى بكثير، ما دامت نيتنا للخير الكل يساهم في التغيير. ذاك هو العمران، النعمة لا تبقى قد ترحل يوما. طبعا ما شاء الله، يعني أنا أعمل مقابلة في لمحة عين، التفت لقيت طاولات الكراسي مش موجودة. الأطفال لا إراديا أخذوا الطاولات ودخلوها، وشوف الترتيب ما شاء الله، شوف الترتيب، يعني فعلا مشتاقين للتعليم. بس نخلي الكتب علينا إن شاء الله. لا شوي لا يلا يلا. قد يعلو البنيان وتعمر أوطان، لكن أساس المعمورة أن نبني إنسان. ذاك هو العمران، أن تبذل ما أمكن دوما، أن تبني أملا وسلاما، أن تنشر حبا إلهاما. ذاك هو العمران، بقليل أو حتى بكثير، ما دامت نيتنا للخير الكل. طبعا جميل، أجمل ما في العطاء أن تجد موطن الصدقة والأثر اللي أنت خلقته وصنعته والتغيير اللي أنت صنعته. لو تتذكروا يا أحباب حملة حق الشام، الحملة اللي فزع فيها أهل قطر من مواطنين من مقيمين لأهلنا في الشام، وكان لها صداها الكبير. وهذه عوائد يعني دولة قطر هي دائما اتسمت بسمة بارزة لها، وانتشرت بانتشار واسع على صفة، وهي صفة الإنسانية وتمدد الإنسانية في نفوس الشعب القطري ونفوس المقيمين عليها، ومواقفها الإنسانية التاريخية والثابتة وفزعاتها الإنسانية الثابتة. حملة حق الشام هذا هو أثرها، فرحة هؤلاء الأطفال في وجوههم وسعادتهم أثرها وموطن صدقتها موجود هنا. لذلك إذا أردت أن تعرف الخير اللي أخرجته تجده هنا. الجميل في الأمر
أنه أيضا هذا البيت يمثل تماما نفوس أهل قطر ونفوس كل من تبرع. هذا بيت للمؤسس رحمة الله عليه الشيخ جاسم بن محمد، والبيت يقول: مال تودى منه جملة حقوقه ونفوسنا بخروجهن أطياب. مال تودى منه جملة حقوقه، جملة الحقوق اللي هي الزكاة والصدقات وما يخرج من المال للعطاء، ونفوسنا بخروجهن أطياب، فالنفس تطيب بهذا العطاء. فلما يقول العطاء أجمل من الأخذ والنفس تطيب بالعطاء، هذا البيت تماما يجسدها. أنا يمكن ليس مختص الشعر، لكن البيت واضح تماما، يمكن ويعبر تماما على واقع واحد، أن الدول والأوطان إذا الفرد كانت له صدقة تكفيه الشر، حتى الدول والأوطان صدقاتها وعطائها وإنسانيتها تقيها وتكون البركة الحقيقية في أساس بنائها. نفوس الشعوب هي التي تبني الأوطان، لا مجرد البنيان. نفوس الشعوب هي التي تبني الأوطان. وأتذكر تماما هذه الحملة، يعني مشكورين المؤسسة القطرية للإعلام متمثلة في تلفزيون قطر وإذاعة قطر وكل المساهمين، الكاس والريان وصوت الخليج وإذاعة القرآن الكريم، لأن كل هؤلاء استنفروا إعلاميا لنقل حملة حق الشام، وهذا هو نتاج العمل. والشكر بكل تأكيد لموطن الإنسانية في العالم العربي والعالم، جمعية قطر الخيرية، على دورها البارز. حرف واحد يعلم لهؤلاء الأطفال قد يكون أثر إلى أجيال قادمة بإذنه تعالى. الله يجزاكم خير، وخلي عيون الأطفال تعبر لكم عن هذا الأثر. أنت العمران. قد يعلو البنيان وتعمر أوطان، لكن أساس المعمورة أن نبني إنسان. ذاك هو العمران، أن تبذل ما أمكن دوما، أن تبني أملا وسلاما، أن تنشر سعد السلام. تعال انت اجمل لقطه ختام. وين ماشي؟ وين ماشي؟ شارد. طبعا استاذ عبد السلام يخاف من الكاميرا، شارد على طول. حياك الله. انا اخر ما التقيت فيه في الخيمه كنت انت. اذكر ان شاء الله. تتذكر؟ اي. والان اول من اخر ما نلتقي به ايضا انت. بس هناك كنا في واقع مؤلم، والان في واقع مفرح. اول شيء شعورك يا اخي؟ والله شعورنا فرحانين كثير اكيد بانه تغير الواقع ومطالبنا وصلت الحمد لله، وبتحسن وضعنا التعليمي، ونشكر الداعمين على هذا الدعم والاستجابه السريعه. الحمد لله رب العالمين، بارك الله فيك. الله يبارك فيك ان شاء الله. والداعمين هذا فضلك انت، فضل والله الله، فضل امثالك انت. فضل الله، هذا كله بفضل الله، والحمد لله انه وصلت مطالبنا وتحسن وضعنا بدرجات ان شاء الله. الحمد لله رب العالمين. ان شاء الله فرحانين، والطلاب كثير فرحوا بقدوم هذا الدعم، وتغير ان شاء الله النفوس، وان شاء الله تغير التعليم بالاحسن ان شاء الله. يا رب العالمين، يا رب العالمين يتغير النفوس باذن تعالى ان شاء الله. يعني الله. انا ودي بلقطه ختام في هذا الاستاذ، ويمكن احنا هذه الخيام، والاستاذ كان كتب كلمه: العلم نور والجهل ظلام. الواقع اللي كان واقع يعني صعب وقد يبني الجهل، لكن هذا الواقع هو اللي يبني العلم. الحمد لله. وحقا يعني العلم يبني بيوتا لا عماد لها، والجهل يهدم بيوت العز والكرم. وتعمر أوطان، لكن أساس المعمورة أن نبني إنسان. ذاك هو العمران، أن تبذل ما أمكن دوما، أن تبني أملا وسلاما، أن تنشر حبا إلهاما، بقليل أو حتى بكثير، ما دامت نيتنا للخير، الكل يساهم في التغيير. ذاك هو العمران، النعمة لا تبقى قد ترحل يوما، إلا بالشكر تزيد لنهنأ دوما. أنت المضمون لكونك والعنوان، أنت العمران.